يعلم ما في الارحام، ما قالش من في الارحام، عشان تقول لي بعد الشهر الرابع علمنا اذكرا ام انثى. لا. حرت علاش الدين هو المجال الوحيد اللي مفتوح فيه الباب للناس الكل، بما في ذلك الذر والمهابل والمساخيط، الكل يديروا روحهم متخصصين ويهضروا باسم الدين. هذه لازم تخموا فيها. علاه باقي العلوم ما تقدرش؟ درك واحد مسخوط كيما هذا ما يقدرش غدوه يدير فيديو ويهضر في الرياضيات ولا في علم الاجتماع ولا في الفيزياء ولا في الفلسفه ولا ما يقدرش اصلا، ما عندوش ال bagage واش رايح يقول. و en plus de ça واحد ما يسمع له، بالخف يفيقوا به وما تحكملوش خلاص. بصح في الدين عادي، دوكا هذا كون نضربوا عليه تلقاو عنده des centaines de milliers تاع المتابعين وراهو لاباس عليه. حاولوا تسقسيو رواحكم علاش، وش هو الشيء اللي خلانا وصلنا لهذه الحالة، علاش المهابل الكل ولاو يديروا des vidéos ويدوروها يفتيو في الدين، علاش، واش وصلنا لهذه الحالة؟ المهم تبعوا الفيديو هذا وقولوا الحمد لله على نعمة العقل، لا يعود ربي يدير لكم كيفو، والصحة فطوركم وأزول فلاون ثانميرث. ان الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام، ما قالش من في الارحام، عشان تقول لي بعد الشهر الرابع علمنا اذكرا ام انثى. لا، ما متعلم ولا جاهل، ماجستير ولا دكتوراه، يعين ولا ما يعينش، يموت بعد 60 ام قبلها، يعيش غنيا ام فقيرا.